السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد. نتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم غادي نقدم لكم بسيمنات معمرين بالكفته والشحمه. نتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم. دابا ندوزو للمقادير. كنحتاج الكفته. هنا عندي 3 البصلات اللي شلطتهم رقاق. هنا عندي الهريسه السودانيه تحميره، شويه د الملحه. هنا عندي شويه ديال الشحمه اللي غادي تجي في هذه الكفته باش كتجي زوينه، حكيتها قصفر المعدنوس. هنا كنحتاج 3 المعالق ديال زيت الزيتون. عندي 400 غرام ديال الطحين الفورس، كاس ديال السميده، 3 المعالق ديال زيت الزيتون، معلقه ديال الخل، بيضه. هنا كنحتاج الخميره البلديه، ما درتش الخميره العاديه، هذه الخميره البلديه كتجي فيها زوينه. نص معلقه ديال خميره الحلوى، شويه ديال الملحه وشويه ديال السكر والماء باش غادي نخلطوا هاد العجينه. كناخذ الطحين كنضيف ليه 3 المعالق ديال زيت الزيتون. بغيتو ديروا الزبده ديروا الزبده. هنا معلقه ديال الخل صغيره. نضيف ديك البيضه، كاس ديال السميده، ملحه والسكر. نخلط كلشي في دقه واحده. دابا غادي نضيف الخميره البلديه، ولا بغيتو ديروا الخميره ديال الخبز حتى هي كتجي زوينه. انا فضلت في هذا السمن ندير الخميره البلديه اللي كتكون عندنا واجده، اللي كنكونوا درناها بالطحين ديال النخاله. غادي نخلط شويه هادشي، عاد نضيف ليهم الماء باش كتخلط هذيك السميده مع الزيت مع البيض. هي ملي غادي تعجن غادي تجي زوينه. كنضيف الماء اللي كيكون دافي باش حيت عندنا السميده. كنا غنديرو غير الفورس، غنديرو غير الماء بارد. بما ان غادي نديرو السميده، ديك الماء سخون باش كيعاوننا دغيا كترخف لينا العجينه كتجي سهله. كنبقى نضيف الماء بشويه حتى كنخلط هاد العجينه مزيان. نتوما ضيفوا القياس اللي بغيتو ديال الطحين، اللي بغيتو ديروه بالطحين ديال القمح حتى هو. غادي نخلط مزيان هاد العجينه هنا. ملي كنحيدوها كنعجنها مزيان، ضروري ما خصها تعجن وتكون مرخوفه مع ديك الخميره اللي درت فيها النخاله. كتجي بحال بسمن ديال النخاله كامل، وخصها تعجن مزيان الاقل واحد 10 ديال الدقائق. دابا غادي نخليها هنا واحد 10 ديال الدقائق. نقص ندير شويه ديال زيت الزيتون من الفوق باش ما يلصقش ليا، وغادي نخفيها في السلوفان. كنخليو العجينه حتى ترخف شويه. ناخذ المقله كنضيف ليها بصله اللي كنكونوا شلضناها. البصله البيضاء واخا تكون مقطعه غليظه دغيا كتذوب. كنضيف الزيت، غادي نشحر مزيان هاد البصله حتى كتهبط. ما غاديش نضيف دابا الشحمه ولا الكفته، نخلي البصله طيب مزيان. ملي هبطت لنا البصله دابا غادي نضيف الكفته القياس اللي بغيتو نتوما. غادي نضيف ديك الشحمه اللي كانت دارت. حتى الشحمه اللي ما بغيتوش ديروها ما ديروهاش. الشحمه عندي هنايا الكلاوي كتكون ما فيهاش الريحه، انا اللي درت هنايا حيت كاين اللي كيدير الشحمه مجموعه يقطعها طريفات صغار. انا حكيتها باش ما تبانش. غادي نحرك الكفته مزيان مع البصله مع الشحمه. تقدروا تاخذوا نتوما الكفته يتحل لكم معها الشحمه. انا بغيتها كل حاجه ناخذ الكفته بوحدها والشحمه نطحنها بوحدها باش نعرف اشنو درت هنا. دابا غادي ندير الربيع القزبر والمعدنوس.
تقدروا ديروا غير القزبر بلا ما ديروا المعدنوس. انا كاضافه درت جوج. في نفس الوقت غادي ندير حتى العطريه لان ما غاديش تحرق لنا. دابا كاينه الشحمه، كنا درنا غير الكفته بوحدها ما فيها الشحمه، ما نديرش دابا العطريه، غادي نخليه حتى الاخر. بما ان الكفته فيها الشحمه غادي ندير العطريه دابا كامله. وغادي نخلط هادشي مزيان وغادي نخليهم يتشحروا مزيان. ما طابت الكفته مع البصله كنخليها تبرد، ضروري ما تبرد لان باش ما تقطعش لينا الورقه. هاد البصله درتها غير باش ما تجيناش الكفته ناشفه، يعني ملي كتكون فيها البصله مع داك الماء ديالها كتجي لنا العمره ديالنا رطبه. ملي كنخليو العجينه 10 ديال الدقائق كنديرها بحال هكا حربال طويل، وغادي نقطع القياس نتوما اللي كتبغيو كبير ولا صغير. انا غادي نخليهم غير على هذا القياس. ما غيكون فيهم العماره اللي دهنتها ضروري ما ندهنوها بشويه ديال الزيت، يعني ملي كتكون فيهم العماره غادي تجي شويه كبيره. يعني حنا كنديروا عندنا ميزاننا القياس نتوما اللي كتحكموا فيه. مع الخميره البلديه ما غاديش يتنفخوا لينا. انا كنت درت معكم في التريد غير بهذه الطريقه، ولكن دابا درت لكم طريقه اخرى. نقطعوهم ضروري ما كندوزوهم في الزيت باش ما كتنشفش لينا من الفوق. انا داك المرقه ديال الخل غادي تهششهم لينا غيجيو مقرملين، وغادي نغطيهم ضروري ما نغطيوهم على الاقل واحد 10 ديال الدقائق. الحشوه ديالنا كتبرد وهم هنا كيطوعوا على خاطرهم. كناخذ البسيمان كندهنوه بالزيت الزيتون. هنا عندنا شويه زيت الزيتون غير واحد شويه باش كيتورق لينا. ما بغيتش ندير فيهم الزبده، غير بزيت الزيتون باش كيكونوا صحيين وفي نفس الوقت كيما فيهم طحين ديال الانتيغرا، يعني كتكون بحال النخاله فيه. شحال مرق خناهم باش ما يجيوناش غلاظ لان حنا ما درناش فيهم الخميره. كناخذ العمره اللي كنا درناها كتبرد. انا كنحل العماره كامله باش ما تجينيش غير في الوسط. نقدر نوصل حتى القنت، وغي واحد شويه ديال زيت الزيتون. بغيتهم انا يجيوني ناشفين، ما درت لا سميده بيناتهم لا حتى شي حاجه. وغادي نتني غادي نديرهم مباشره في الصني، ما فرش ليه حتى شي حاجه وما دهنتوش لان فيهم الزيت. غادي معكم واحده اخرى، يعني ملي كنخليهم 10 دقائق يعني كيترخفوا مزيان، ما فيهمش الخميره، ما غاديش يتنفخوا، ما غاديش يجيو غلاظ. تقدروا الا ما كانش عندكم الكفته ديروا غير الشحمه والبصله، لان الانسان الاغلبيه ما كيديرش فيهم الكفته. كنرقوهم مزيان ضروري من الدقاق باش ملي كنتنيوهم كتجيونا مورقا. كناخذ انا ما قويتش فيهم هنا التحميره، كاين اللي كيبغيوهم يجيو داك لاصوص ديالهم لداخل حمراء. انا خليتهم عاديين. غادي نتني وشتوهم حتى ناشفين، ما فيهمش حتى الزيت بزاف، واخا طيبناهم بالشحمه. كنوصل هادو حتى الاخر هنا. ندير هذا الثاني.
كملتش، يعني درت غير هاد الربع باقي لي الاخرين. واحد شويه غاديش نقرصهم بزاف لانهما مورقا مع هاد العماره باش تبقى لينا باينه. غير واحد شويه، ما غادي نديرهم لهم حتى شي حاجه، غندهنهم غير بشويه ديال زيت الزيتون من الفوق باش كياخذوا لينا واحد اللون. وغادي نكون شعلت الفران على 180. غادي نشعل الفران على 180 الفوق والتحت، غيكون سخون من قبل، وغادي نخليهم يطيبوا. هذا هو الشكل النهائي ديال البسيمنات اللي كيكونوا معمرين. انا حمرتهم في الفران باش يجيوني ناشفين. تحمروهم في المقله ديال الحرشه، يعني تقدروا ديروهم في المقله، انا درتهم في الفران. نتمنى الفيديو ديال اليوم من الاعجاب ديالكم كالعاده. ما تبخلوش علينا بالتعليق ديالكم الزوينه والانضمام للقناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.